انت تشوفها لعيبيك ومعك شخصية يشبي يقبل لي العوكر زنة تركته كيفاش في الزول تزبي جوش دروا بتعزبي عباره جوش واحده يا كي خويا تاخذ بدي دوبري معلش بريكيت كيفاه اهو قدام الجماعة ورينا سيري تو رباط لا يا ودي شلت قبل في اللي يسمع عليك البيك ترينيت بوكس شافوني سيبني بحكي بوكس بركة ليه ذي قالك اعملها من الكل صح انا كوتشي كي نبدا حاط في يدي 10 كيلو ونخدم بهم شادو يعني كي نبدا نعمل في البريكيتات ما تشوفهمش مش الحديد ما تشوفوش يا خليش نحش بيك صح مش بيك قالوا ايش دعوه ولا تصوم بريكيت مالطو ما نطلع مش ايش دعوه نطلع يعمل كوليب مش بيك مش بيك انا سميها المشومه يا صاحبي قالوا ايش دعوه رحمة ايش دعوه دمك اطلع يا جدع انا ما نعرفك وينو جدود يا ربي وينو جدود يا اخوي يا اطلع اطلع شوف يا لزوق اطلع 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 لو اقبح من دبوس اشراه بطل اطلع يا جدع شينا معنا للزبرة عملنا غرق انا هذا جدعون ويا بعد بورتيت قسما بالله بورتيت الزبرة كل في رافي وواد جدع اللي يخرجوا جاهز ذاكت عندك الحق ما تعرفوش شو بالله ذاكي على وجدع تويتر خلي يطلع اطلع جداع ماركو جداع اقسم بالله ريت تايزك يلف على واحد يهبل كالدبوزه العوق اقسم بالله يا يعني ممكن يحطك بين يديه وينزل عليك يا عسرك يهبط منك عوق الزبرة يا العوق والله والله يا العوق ذكرتيني والله يلا يا انت العوق ما تحكي يحكيش برشا نور المرمور خلي عادي يلا بيه تو نحكي لك حكيت نعرفك انا ونعرف ايش دعك بيه يا العوق توكي انت تحب تكرشي بيه شدي مرمدك شنو عملنا وجا مليح شمش قحبي لوطة الفيرة على الفوق الفيرة كيفاش يبان بديش فيك ما هو يشدك يمنقلك بالقدام ما عادش تتحرك هذا كيفاش عامل جدد سي عاد هذا كان يشد يمنقلني عاد شدي مش نطيش روحي عيني حي يا اخي ايش تحكي يا اخي قديش من سبور عامله وانت يا صاحبي جديدة ما عادش المرحومة توا كوبال عقل مشومة فيس جدع بار ليه تمام ليه سي ايزي بلا ليش فيرسس سايب جدع عليك سايب جدع عليك حطوا جدع يا كربيت ودي لا يمك الطول يا ابو شايف ما حبش يا ودي يطلع شو جدع نحط كاربيتر في البيخ خايف دور خايف وليك يا جدع تمام يا لوخ ما يسجلوش الشباك انت انستغرام عريف السيد يا معلم ولا لازم مرة لازم زوج شباب دي راسه برك ما يتعداش في اللايف ديريكت شكون؟ اجدع لي لو وجهك علي وين تهرب خاف يقول لك بوكسير يقول لك بالرسم ماهوش بوكسور ماهوش بوكسور يخدم شيف سيكوريتي ماهوش بوكسور لحد شيء تعارك في الشارع عارك شوارع بوكسير ماهوش بوكسور عارك شوارع عارك شوارع تاع الشارع هذا قولي الشارع يتعارك حاطو شعارك لي انا انا مانيش حاطه في شعرك انت تقارن في روحك لحظه لا خنشتلو منكم بعد برا يموت مش فخره كان ينزل عليه الدقنونه ريت الدقنونه بتاع فمه راح لهن زبك علي انت مشكلتك تشوفني الفدلك شكسبير في الضايبه ما تعرفش الحقيقه كي انت بلانتا فهمتني اقسم بالله راك ما تعرفنيش ما فهمتش انا لما تقول زدعون نعرفه نعرف زدعون يحكي ما تحكي عليهم انت جدعك كي نعطيه بونا كيفاش يتيح على ليتو مش علي هو انا نحكي على عبد ياخ مثلا احكي نهار احضر عليه وشوف فهمتك فهمتك تفهم مش معناتها كلمة المشومة خلى التاريخ في تونس قبل ما نخرج تفهم مش معناتها وذا اللي جدع بشي فسخوه التاريخ بتاعك انت يكتبوه ليه عاملونا كومباو يا اخوي والله يحب كومباو ولا الصب ما جدع علي تحب انت جدع الفلع ضبع علي تحب انت ضبع أتا أجيب لك واحد أبا كومبا أضعف منك وصغير منك ليه ليه عادي ما رمدوك هيك جيب له واحد اكبر منه خير ما رمدوك هيك مرحبا سيف ولد خليفه كان يتفرج فيها اجت لها معك اطلع يا سيف ولد خليفه عادي تمشيش يهنت لك تفل صغير يا معلم هادي برا يا ماريو اقسم بالله كي تشوف العوك يعطي يا خايف الكروشيات اللي عليك يحكي صاحبي خايف عليك الشهرة نتاعك تمشي في التراب خلقك يا دي راك تشوفني في عفريت يا دي راني كي تشوفني في الصالة راني كي نعطي بظهري برشا يجوا يتفجعوا العباد يا بنت شبيك انت في بالك انا كيما فراني غول افهم غول اش يجي مراد الروش يحكيكم يقول لكم راهو غول راه في الدنيا غول العوك شبيك يا صاحبي يا والله ولد عيطوني مابور هذيك نحط كروشي قلت كان نركب والله لك خايف لا يهنت لك لا اكثر ولا اقل يا صاحبي مصدقك يعني
ولد خليفه بس يا رب يطلع كابتن فارس زي فوق. ها خويا يبدا تاكل تحب فرخه صغير يبدا فيه في العقرة. تاكل تحب انت يا اخوي. انا فرح مازلت عندي الامكانيات ومازلت محارب ومازلت حربي ومازلت عندي بنيه صحيحه ومازلت على قد ميزان. والله قداش ميزانك انت؟ جيب الواحد اقل منه ميزان. ليه يا هنت ليه؟ انا شوف يزي الله يا ما ليه ليه يزي بيطيحني اللي بيطيحنيش بيطيح زي بيهنت له وينحي له ابوناته الكل من بعد. ليه ليه شايف ود خليفه وي لو اخوي اجي نكلمك العمر كيما قلت لك صح ما عادش خفيف انت صغار هذوما تو جو عشرينات يطيروا بيك صاحبي ما تغشش راه بالله سيبني بجا ربي سيبني. ايش بي يا اخي نحكي معك نناقش فيك نكذب انا يمكن نكذب انا يمكن انت تعرف خي انت عندك ثقه في روحك. هو هذا اللي مفارع فيه زب شوف راسه قديش ليه ذراعه قديش ليه هذي زب يبارك لي شوف ذراعه قديش ليه نعرف هي هذي قديمة هذي او هذي اللعبة الثانية اللي خسرت فيها في الاخر بالكل تفرج الزب ملا وحش روسي زب انجليز يعمل زب ما برك الزب ربحني في الاخر بسلطو تحشت لي ببهامة ضربت فيها في داري ببهامة في الاخر لا تخكر كل اي تبوهمت جارح هو ماشي كيف كيف بالنسبه في الاخر تبوهمت عطيته يمين كروشي جيت نطلع له بمرفه كان طلعت له في الكوع عمل بي فانت ربي يخطفني ما بي جي جون سلطو ضربت على ظهري في الاخر بكل بعد عملت جيدو تسي عملت عملت لانسيت البارتي الثانيه ربحتها وبعد بطلت ضربه الظهر نسيتني بطل انا نزلت حاربي جربني جربني جيب جدع اضباع اللي تحب تشوف العقد سهله الجدع اللي تحكي عليه انت ورحمه بابا حطني انا وياه في كاروم وربع في كاروم وربع واسمع الدق لا هو يوخر لا انا نوخر في كاروم مترو ما عندك الحق في فحجه فحجه ما بيناتنا مترو وسيبني انا وياه يسمع شكون يخرج من الكاش حتى تسمع الضربه صحيح حتى تسمع معناتها مشومه كاروم وربع يقولوا في البوكس نحن قبل الريق يقسموا هنا زوز منه زوز منه زوز منه زوز منه ده بلاصه صغيره باش ما تحاولش الدور برشا ليك بعضها في بلاصه عملي بعد صعب باش نسالك اسمع تو قبل الكومبا لا قدر الله فما اوراق تصحوها باش لا قدر الله واحد كان مات بضربه ما يتحمل حد مسؤوليته. انا حياتي كامله بوكس يعني مدمر بيت نتحمل الضرب. ليه سمعت ايش قلت لك ولا ايه؟ اذا تبدا بارتي اوفيسيال يا من تبدا بارتي فيها قانون نجم يشدوا حبس فهمت. هذا جدع هذا جدع البنات او برا سمك ما فهمت يا ليك والله هاي بين السمطوع نتاعها بين اسمعني اما ضربه حتى بالغلط نجم يزلق يتيح ما تحسبش عليك انت الوقت. لا لا كان يعني قتال شوارع كيما حبابي الحق تضرب حاجه بركه من تالي ممنوعه هنا ولا حاجتك المحاشم المحاشم ومن تالي والظهر يعني المخ من تالي قبيعه والظهر والمحاشم ممنوع الباقي يضرب الباقي اي باش ما يسقطوش اي في مخك لو ضربه من تالي بشي في تجيك في كوباتك تراها راني موافق محمد علي تو محمد علي كلاي شنو هي المرض اللي جاته ذاك ولا الراشه من البوكس سمعت من الضرب قبل لا مسكين كلاي قبل كان يفرج في العباد يمتع العباد وبعد يربح كان جاي كيما الطيزي من الاول يوفي ما يسيبوش من الضرب من الضرب يرجع ليك في الكبر من بعد اوكي اي تبدا تنيك ديما على راسك انا ما كنتش برشا الضرب شو الضرب يعني انت في الضربات من الاول نلعب بالكاو انا في تونس صاحبي مش شاكين كيف نلعب بالكاو برشا باركنسون مار كيفاش بابا؟ المرض هذاك اسمه باركنسون علاش جاي من الضرب هذاك اللي كلاه قبل ولا؟ من اللي شوك الاكثر بوكسور هي المرض هذاك يمتع في العبيد على خاطر يمتع في العبيد باش يراو يخلي روحه يتضرب باش يفرج العبيد باش تقص البيت وفي البارتي نجم يوفيها من الاول اسطوره معلم هو
لا بين كودك سوى كعب ليلي بيت لي ايش فيها ظهر اوكرانيا تعيش اوكرانيا صاحبي بوبا لا تقول بوبا بوبا يعني هذا اجداع يا ودي نو انسي اجداع ما وش موجود انا غالط سمحت انت يا ولا احد يا ودي بوبا يترينا عند اجداع بوبا يترينا عند اجداع من اجداع والله خايف عليك لتولي الحكايه بالرسم بوبا عامل بروفيل طفله طيحتو يا بوبا كيف عمرك عامل بروفيل طفله كنا الحاسب تدي يا شبيش كذي الله يهديك شي معك يا بوبا لا ما اسمع بوبا هذا كان في دور غور قال في حلق الويد ولا وين لا سيبني من شبيك سيبني منه ماك مصدق بدلك ولا بالحق انت سيبني يا دي هو هو قال هو شنيه طب بيه هو قال يعني يقولوا وش يهم يا بابا ما ماكش عباره ما يعاركش ما يعاركش شوف المرحومه نتاع العوق شوف لي مشوم ترى اخويا شوف لي مشوم كذا ضربت بيها الكرون ولا شنو يا لوك يا مجيد صاحبي نحسك في اخواننا اهل البلد سلام بالله يا رب شنايا شنايا قلت لك يا مجيد صاحبي نحسك في اخواننا اهل التبيعه وزوريك شنو قلت لك يا مجيد صاحبي يا لوك نحسك فيك الزوز متر اللي تحكي عليهم يا ذوك نوريك البلد اللي تحكي عليك البوكسين لا انت عارف عبيد مش شارع مش بكتير خاتيك البوكس بلا يلا يا راو العوق ضربه مخدر يلا يا ركاة تعمل فيه ممارة يلا يا طاو وقتها تبدأ لعب كومباويت هيس تيترويت لعب مع روس لعب مع اوكران لعب مع تايلاند وقتها نجم البوكس معك انت يلا تترين راك ماكش يعني تترين ماكش عامل كورتيك ماكش مفدرة ما تصطدش على دروس ما جربش البوني مع الاوكران ما هوش بروفيسيونيل كيفك انت صاحبي شو مدخلك في البوكس خليك في الراب شكاولك البوكس شكاولك تعالوا وين كسروا في اليوسنا شكاولك تلبس جونيت وتلبس جونيت ونحصروا يعني فيك وقل لي متاع بوكس وقل لي شكاولك تعرف كل واحد مش بدك متاعه تعرف فنعمل سبارينج مزيان وقل لي انت عطيك رايك ها التليفون تقابلوا في تونس تقابلوا في تونس في البحر في الرمال نطلات خونا نلعبوا دور بوكس مزيان ربي سهل ان شاء الله وقل لي انت بتاع بوكس ومش بتاع بوكس اما خايف عليك لا تمشي للحفله تولي اذا تمشي عدوا يا ربي ما تخافش علي يا ربي لا تخاف علي برز امك لا تخاف علي يا روك ان شاء الله بيه تخافش علي يا ربي اوكي ان شاء الله مش تكسروا وجوه بعضكم فين نحب جوي بطبيعتي شربي الجو عادي نحب التخنفير يا اخويا كيف كيف انا تو نشد اربيت انت ما بعدك تشد اربيت ليه بعد منه ومن تجيك فيك خف من خفيت خف يشوت مش يضرب بالبول ها نحطه يشوت ما كيفاش؟ شو قلت لي ماريو؟ نحطوا سامة ليه بالجمهور ما هو قبيح ما يدخل حد نقعد واحد يتفرج تياو جيبوني كيفاش العوق؟ جيبوني على الصلاة تياو يا وين مناظر تونس ما تقولش مناظر تونس خول هذا اصحابنا ما
لغة حشويات، انت لغة الحشويات اللي تعمل فيها. الله ينورك يا باشا. ما فهمت، ما قلت لكش واحد خليه يا اخي وقور يا اخي، يكون زايد البرة يكون نما حالة، وعنا واحنا مولودة في ألمانيا ما نحكيه يعني ساحبي، ما تكونش يعني كيفاش يقولوها الكلمة يعني انت قرة، شوفوا قرة، شوفوا زين فيتون، ماليش زين، لا زين لا ستين، مريت يديزي وديزي موجود، أنا سلكت موجود، سلكت واحدة في ألمانيا تونسية مولودة غادي ستيل وزين صح؟ هذه نخبيها في البريفي، أي ها؟ هذه باش تبينها من بعد في الجروب نشوفوها؟ لا لا كيفاش علاش نجيبها في الجروب؟ لا يا جيت على هذي فما واحدة ما جبتيها جدي يا اخوي شنو جارك عادة في هامبورغ شنو اللي بعيد علي بعيد هامبورغ بعيد عليك بعيد علي 400 كيك 400 شوي قد ايه ما نفهمش ال 400 ساعة ونص ساعتين ساعة ونص أربع سوايع ماكس شوية جارك عادة في هامبورغ والله ما في بالي حل لايف اقسم بالله والله هذيف دباع دي جي في كولن شنو في كولن تعال تطلع في كولن تحشي فيه على لبنانك ما عندك صوت يا جيجير وي هامبورغ ايش تشرب يا العواق نشرب في القهوة نيكوتين الكوفير في الدماغ نيكوتين حتى خمسة سواقر في كيس وقاعد رحاب يمشي صح لا صح سكور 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 شعب العاق عندي الميكرو ترينيت اليوم ولا انا ما عملت بوكس فيزيك بالحبل قوية الريت بريكيتات بالحبل انا ارتحت صاحبي ما ترينيت اليوم قمت يعني يقول لك نحط معاه اقسم بالله يلا يا ناتش نوقف واحد يليك يمين ما عندي والله العظيم الجوم ما يشوفها في الجيل دي ما تكون تحكي تحكي معايا يحكي معك ليه؟ يحكي معك انت يديز اللي يعني بيه صح يديز يا شيكي تهنت وتحب تهنت والله يديز يدي شنية يدي اسمعني يدي راو بوكس را دريش علي عن شكون را يشنية ايش معنى يدريش علي يا زاك يديك ايه يا صاحبي انا زاك يا شيكي اكذايا انت صوت قصر كسرت لك زوز زلوع في جنابك راني خاتيني ما عندي ما نمسح بجاه ربي يا العوق براس ميمتك وعز ما عندك برحمة بوك كسر لي زوز زلوع بجاه ربي والله مش فخرة رضا عني قلت هالك شو الحال تفكروا هالكلمة كان انا والله تسمعوا الضربين فاسمعوش اللي اللي فقد ضل عمل زلوع ولوطة بوكتا واسمع راني يا بوكتا يا ربي كسر لي ذرع يا العوق نحب يا ربي يا راهو رد فعل يزي يا العوق ضربك خايب يا العوق يا العوق ضربك خايب يزي بنمشوه صاحبي نمشوه بس ضربك خايب نمشوه ما اسمع تشوفني راهو قدامك انت تعمل لك تلقاني اوب هربت بي صحيح قوتي في الاسكيفاج الملك بتاع فيش قوتك اسكيفاج اسكيفاج ليش لي قوتك في الاسكيفاج عادينا في بيري عندك كيف نمشوه ايه رد بالك لا عندك اسكيفاج صاحبي في تسكيفي ميرا تسكيفي خوري ست سنين راسا اش تحكي انت وريه ضربة وريه ضربة كيس كيفي ترى خليه خليك يشوف كي نبدا ليه نوكل ليه نبدا نصوت فيه اعطيه ضربك اي اي هو اليمين وانا نعمل باب طاف فهمتني فاك مش نخرج لك مش ندور لك
كيفاش تدخل بدوبل بريكي دوبل كروشيك مونتو ما تفهم والو صح مرفق ما تعرفش المرفق مني بعد ما نحط جيكي نحكي ما قال زاك وي انا زاك دلوقتي بلا سيبني تعرف في قدرة في زاك ايش بيك صح ليه يا ودي على جيكي علي انا خلي زاك زاك بالنسبه لزاك ماريو كان جاي في ميزاني مش ما تجيش يا بتقول 50 كيلو ولا قديش من الفرق 90 كيلو انا في ميزاني انا 95 في ميزان كبروا مع بعض يبري زاك ماريو بلا يوزر 50 نعمل له هكا ما تجيش انا في ميزانك انا في ميزانك 95 جاوك به كسر اي به هي على الاقل تريك بعضها بول دوف دوف تسمع شي داخل تحط لي زاك ماري كان جاتي ميزاني مش مشكله قلت له كي توصل حتى 80 حط 50 كيلو خفيف هو خفيف تبارك الله عليه خفيف بالقدا يا ترى خفيف طب في الفخاتيه البوكس انا 90 انت كيزي ضربه خايب يا دي شبيك يا دي كونيكسيون عندك خفيف فما قيتين فما سين فما لين يعني بي ضربه خايب يا ودي تشبيك صاحبي انت ولا لي ادريش عليه يا صاحبي تك تك ويهدي عقفيل اخويا بوك بالله يا اخويا وريه وريه شويه حاجه ما عندك الجو وريه ضربتينك هيك بالله جيب له الجوم عليه جيب له الجوم وريه ضربتينك وش نعملوا له بالله الله يعطيك الله يبارك اخويا هاي بارك اخويا فضه معاه تواي بارك اغزله يترينا مليح ها هاك مع الاخ ها هاك يا زيقي يا زيقي الويد ساعة فيها وراكبر فيك ساعة بالعشرة في المحلول ترى ايش يا زيقي في المحلول ايش عشرة في المحلول بارك اسخن بيها مسخن بعشرة في المحلول يا اخوي دول دعمارة هذي را هكا طبعا ويد وحد يلعوق يلعوق سكيفي يلعوق بارك كل واحد من شبيك سكيفي يلعوق هاك محلول هكاك هذي هزمان تعملي هكا محلول مدخل لك بريكيت محلك غاد تقدر ولا محل تعطي ليه اسمع زيكي مكس عبار قول له ليه لازم هدي اسمع ماريو ماريو عليك قاعد ما عارفه ليش دخلت دقلول يربح ايش عادي على الاخر هنا معارك وكور هيك اخوي ايش نكلمك؟ زين ميزان راه تبارك الله اخوي قديش ميزانك؟ توصل صح قديش ميزانك؟ 90 وهذيا مش نمشوم هذيا الميبونه هي اها ودي بالك هذيا الميبونه وهذي البطرونه صح هيك اهو تاكوس ايه تاكوس او كم ربي زوز قحاب فوق بند والله على وجهك يا ذكي بالقحاب هك هك وقت تحب على البنيت انت هاي الميبونه ها ليه عاد ما تفسدلوش وجهه يا دي تفسدلوش وجهه ليه بلدي شنو قال ترى هو مش فاسد ليه مش فاسد لو يا لطيف يا لطيف يا لطيف ما كاينش خل نخرج خويا هاي هاي يا والله يا دريش قاش نيا الله يلوه يا ودي قال بس فسدلوش وجهه قلت لك صار هو مش فاسد على وجهه مش ديجا فاسد يا ودي خشمه مكسر هو ديجا اي كومبا جديد هذه اللي مشوبه يا جيني عليك انت هو قال لك ليك انت ما تفسدش وجه العوق يا اخي انا قلت لك وجه العوق مش ديجا فاسد يا اخي ديجا بالقوم عليه شنو هو من الله يا دريش قاش اسمعني يا الله يا اخي كريرو تعطي فيه صاحبي اي يعطي فيه كريرو برج ولي كذا كيسح صاحبي والله انت يا حكاي كرش والله كرش نيك في التاي هنا نيك روح مش مش سيري ما فهمتش جاك دانيال مقطوع جاك هيك خاوس تفهم عندي تو جمعتين فهمت جاك دانيال جديد يا العوق ابعث الخوك عشان هدي اسمع العوق مره غلط في كاس شراب ولا ايش تحلقتينه في الصاله راني نقعد في قاعد في كم واكثر قال ما تحرك لي حتى شيء والله اسمعني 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 يا ماريو يا ماريو العوق اكبر بريراني ما يحكي حتى لغه ايه اخوي تبارك الله عليه صاحبي يا بطول يحكي معاه فهمتني هو يبدا قاعد هكا بطول يحكي معاه ياك علاش ترجع الفيزيك نتاعك والدنيا باش تنجم تفارعني صاحبي
تعب تعطي جوش دروان نضمنه كان تو كان تعمل لي ومامينيتش هذا ما تحش بدنك الكحكة لازم تعش ليه الله يا لازم اكسبارينجيت وترجم معينا صار انت اي معكم الجوز انا ما وفي بتحكي اسمع يا برش انا يا لعوض اسمعك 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 بتحبش كتير شيكي والله يا مع بعضكم برا لعوض لا دي جيب اللي يحكي ليش من لاي دي لاي خاتي البوكس تي لي خلنا احكي لك على سيدي لا سمك لحظة يا لعوض قديم العبيد يا ربي وامك كان جابت راجل يا لعوض حطني قدامك وكسر لي زوج دلوع. ليه بعد التورني. صباح. والله يا الله تحبكش تكرس أموراس الميمتي كانش تحطه معايا والله يجيبوا لك الأمبيلونس دلوعك شو تركهم. جي يا ربي يا لعوق حط معايا وخلي يجيبوا لي الأمبيلونس. جي يا ربي. نيكولايف وصورني خويا وجيب لي الأمبيلونس. برسمك. كلمي بونا شفتها. شوين مغرور لا مش مغرور والغرور باهي كان مش من الغرور ما ننزلش يعني غرور باهي لعبت بارتيات مش مغرور حياتي كما فيك مش مغرور عندي كونفيونس كبيره فيك ديما كبير قوي انا سبحان الله انا بوكس حياتي كان ثقه في الليل نجاح الثقه في الليل نجاح في كبيره نمبر 1 تان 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 بيكسر اي ما تعرفش كلمه كان طلعش قلت له نشوفوا لك واحد كبير في عمرك وواحد خلطه طفل صغير ينجم يهنت له راه هاني انا زوبيت هاني انا اسمع يا ابو الي انت يا ماي قلت لك رب المرة يطايش لوخ فيزيكي انا كي نبدا نترينا عباد صغار ما تنجمش تقومني يعني ما يكملش معايا انا لك صاحبي خايف لي هنت لوك لكثر لا اقل تبي عادي شنو بوكس وش هي المشكلة انت؟ ليه يهنتك الله تقعد لك تيرية ما اسيب بابينا شبيه يعمل لك ايه يا ذاك شبيه يعمل لك ايه انا من صاحب لا يش نكمل حتى وانا جديد مش يدوم صاحب بالرسمي فهمت مش يلا يا برج ولا يا تعارك معهم بعد التورني مش قبل التورني جاوبي التورني بتاعك انت ولا بتاع جيجي حتى قبل العركة طوي يشد يسخن بيك جينا يعمل لي كومبا وحدة صاحبي مش لازم باهي لحظة العوق قديش يشد في يدك الجيجي قديش من دقيقة زيجي فرابة يعني نعمل فرابة كورة يعني الفرابة الأولانية باش تخطف فيك ديريكت نيك روح شنو بوكس ولا ميكس يعني اسمع ينسيك في الريميكسات الكل اللي عملتها تيبون ولا عندك في ذاكرة وزبي لا يا حكايه فارغ لا ممكن 50 ثانيه فراب وسكيفاش فات نبقى نقرب له وقت قربت له صاي تسمع الضلع عم تك اسمع با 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 اسمعني يلا يا معاك كوبا برسم خلي عليك شيء اسمع شيء كبير هذا يا اخوي اسمع جيجي انا قلت له بزيه ربي قلت له الكلام اللي هذا قلت له الكل نحب كي ترالي تعملوا لي عايز اقول بنحبش تقعد تعيش اللحم يولي هيك الوقت قول لي هكا تخليني نقعد مش ضرب مختر اخويا ضرب مختر هيا براس مش نضربك بوني نضربك كفوف يا عزوه يا لوق ريد على الكلمه هذه قسما بالله من دربك لك على ترمتك يا لوق يا ودي يلا يا رجل كبير مش يدربك له يلا من دربك لك على ترمتك يا لوق يلا يا شنية بالكفة ذي شي بالكفة والله من عطل يا لوق مش ما توجعوش ولا كيفيه تربية يا بوني سبوني وطالعوك خايف ليه يا لوق اسمع مش تعتايزن هاي بس عارف تبارك سبارك تفرج يزن تايسن تقولك تايسن سايف فرتوم سايف قول يا ناس اسمع الله يا قبيحة ذي مكفرة يا قبيحة هات اشوف على الكلمة هذه شو نعمل له اسمع يا العوق
طواق دربك لك على التربه نتاعك. اسمع وش جيكيش باش تعمل له؟ مش بالكف جيكي هذا دخل من فاخ. اسمع جيكي، اسمع جيكي، جيكي ممكن يعطيني هو يعمل اسكيفاج يطيح من هو يطيح. اخرى لو بيت رحت حليت له والله قابلته يحفي ستوكولم يا يتراني في سات حمزه شمايم. قال لي اجى لستوكولم وقت انا وصاحبي تزيري مشيت، مشيت له لستوكولم ما جانيش. اي نفس الزيك مشيت له حارق ولا بالوراق ستوكولم والله ما جاش. اي نفس الزيك ديك نتقابلوا في تونس. يلا يا ضرب مخك يلا نهبوا من العبيد بكيف كده. بوكس ومربد مع الناس اللي جيت ساعة مربد. انت تيح بالهوية قالك. يا لعوق اسمعني يا هاي يا هاي ها. سيمون سيمون ايه سيباري. انا عيني تبدأ بالدم مكر كمال الطاجوري. كمال الطاجوري. كونوا ايه. ايه ساعة. ايه ساعة. كمال الطاجوري ايه. نعرف ايه. الطاجوري. زكريا سامي جابر سامي جابر سامي دلوعي بالترتك بالدم مريم دي يعرفوني مريم نجيب ليا تو ماكا دخان ياسر ليا زمشي اعطيني انا بوني يا شيخ لكن نمشي نزكر ماكا في عيد الله يرحمك قسما بالله كما انا عقدكش انا في بعضك انا مانيش عبد يا روح يلا يا ياسي ضرب المخ ياسي العبيب بيناتنا الايام يلا ما تسمعني انا نوعدك وعد شرف مش نضربك بوني اما مش نضربك بوني في حاله باركه باش نبين العبيد روح حمدي العقب كلمته شو نكسر لك زود الوعد جناب فكرها وين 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 العوق باش نكتفك ونضرب لك على كلمتك استاولك الوجه بوني زود لو وين باش نحطك تحتي ونكتفك نعقدك في بعدك ونقعد نضرب لك على كلمتك هاك يس يا لاي ضرب مختر يا لاي تي شو بيك الزب يا جود فور هذه ناي يس يا جود شنو باش يعمل ترنيب وزيكا يعمل بيه ترنيب وزيكا في لامبينونس لو تشوف لامبينونس مش لعبة موزيكا يا رب التاسي لي غن بيترات تصوروا ونحطوها في كليب يا رب يزيك يضرب ويزي داويه ديريكت يا لو تنصوروها تنصوروها ونحطوها في الكليب ايش قابل الله يبلي كان ايش يعمل ترنيب في كامارة موزيكا مع اسمه الاخر بليك بوس شو اللي يعمل ترنيب في سميتارات يا لو يا لو يا اخوي يا زبي يا زبي والله ما صوروها ونهبطوها في كليب اما الزيكي يبدا معاك في نفس البيت يلا يا طايا معاك يلا يا نعديك الموسيقى والله ما صوروها ونهبطوها في كليب علي احكي فيه من الاول الطرح للك ها قدام العبيد نحطوها هذاك يلا كسر لي اللوعه يا لعبه لا جنبك لوعه بوني اما في وجهك بالكفوف واش جماعة تايلاند والروس الزبي الروسي كي يعطي بوني الزبي ذا الوحدة تدردع عليه. بالله سامح توا كي يشدك اللاي ويهندلك توا وشدك اللاي ويعطيك على ظهرك اش تعمل؟ ريحة قليلة الزبي شبيه كيف؟ نقول وشدك اللاي يعطيك تريح يا ماريو وكي انا ما تسيرش ما تسيرش هو شاطر من الدوام كيف كيف هو دخان يحكي بالرسم اللي باش انت عارف لك سيجارو في فمي اش قاولك ها باش تزيد لك زياد ها تو شعلك هو سيجارو بانان في يدي قشر ونعاك انت قشر البانان ولا نشعل سيجار ونشوف تكون كامل بانانا ولا كامل سيجار ولا غرخو فين بيت حاجه بركه انا اخويا ربيت
انا سبارينغ نورمال، ما غوشكس ما غوشكس ما انا ما غوشكس ما على الشارت نعملوها في البحر، في البحر ايه في البحر وصوروها كتفي شني يجري بيك ونعمل لك هكا زميت وشوف شيش نبعتك على الاقل تعمل بلان جو في الماء ما تضرش. فهمتك فهمتك انا فيديو وقع ليش قلت لك في البحر مش ما تضر. شكون يحكي ما فهمتوش ليه هبط غل ولا البغل ولا شو اسمه اللي شي راهو مش بيعرف منو بوبا ما فهميش بوبا هذه سايبنا من البوبا شطلع يكذب علي طيب في الميكرة ويحصل في المعاون يا نيو البحر اللي مش تعاركوا فيه تنزل بالزارت نفرح بيه نمشوا البنزارت بنزارت كاستيك في بنزارت بالحق باش نحطوا في البرنامج ما يحبوك انا خاصه ما يحبوك في بنزارت هو في بنزارت ما يحبوك ما يحبوني برشا هو بنزارتي بنزارتي وانا ما اعرف اكثر منه في بنزارت صحيح ليه صحيح صحيح منه في بنزارت ما اعرف اكثر مني بكل شيء في يدي عندك الحق ساعه ايوه بركة خد بالك والله يلا يا مرتيك اكل مرتيك بالقوس بحاول سيك بالقوس تسمع كده بدب تسمعها تضلع عاملك ترتك فهمتش تعوج خد بالك شو رايك بسم بعضك في العركه بلا ريت صاحبي ماشي يلا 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 اقسم بالليل كيف نجم يطيحني واحد عرفتش عليه نعرف انا كيفاش والله انا نجم واحد يعطيني بوينه يطيحني والله انا نعرف روحي شنيا عندي اعصاب زكم في كرامي بيطيح الزبي ريت الخنزير مربوط والله نقدر نضربه قدام الفراج نقف لك واعطيني بوليتين كان تطيحني ديك الحال والله اعطيني بوليتين كان تطيحني ديك الحال نعطيك بونيا في وجهك كان يطيحك ديك الحال نيك بونيا في وجهك ولا نلعب اللعبه نتاع الروس عرفتها نتاع الروس اكل بالكف طاف تغير من دول تعطيني كف هذا حد مخك يا روك نلعب تعطيني كف تشبيك بيلعبوا فيه غول هذاك نتاع الروس عمري في حياتي في الدنيا ما نكت كف في حياتي عمري تعد الزب يشبيك يعملوا واحد وش طاف عرفتها مستيز تلعب ايش انا روك مدلك وجهي تعطيني كف فاك يا احليني مشي لا طاطي الكف تاك تاك يا ماريو خويا بابا ما فهميش راه ماريو كبط باش نطلع ما فهميش يا ودي ايه طلبني في التليفون طلبني برشا مرات انا وليا كوبا انا وليا وزيكي وماريو انا شنو نرمال نرمال باش نقطع لك فرمه خليكم هنا يعني يا زيكي خلنا نتقبح شوي باش نقطع لك